السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا مزيان ويلقاكم هذا الفيديو بالف خير. اليوم بغيت نبارطاجي معكم شنو كندي معايا في لو ساك دو فواياج ديالي ملي كنسافر على برا. الا كنتم متابعيني في يوتيوب راه تعرفوا كو درت واحد لا فيديو فلوغ في سيفي. مشينا لاشبيليه غير مؤخرا مده 3 ايام وديت معايا هذا لو ساك هذا وغادي نوريكم شنو كان فيه. دونك سي بارتي. اول حاجه غادي نوريكم الساك. انا جو بريفير صراحه نسافر بساكادو على بليزا، مي بيان سور بالنسبه ل3 ايام راه ساكادو كافي، مي ملي كيكون السفر طويل راه كندي معايا بليزا، داك جو سو اوبليجي. دونك ها هو الساكادو ديالي، ستا ساكادو خديته من ديكاتلون، خديته في اليامات ديال الكونفينمون ملي كانوا لي فرونتيير مقطوعين، حيت بدينا كنسافروا كنديروا المخيم وكنسافروا هنا في المغرب بزاف. دونك كنت ساكادو كندير فيه قرعه الماء، كندير فيه داكشي لا طونط، ساك دو كوشاج، وكنمشيو كندوزو لي ويكاند هنا في كازا قريب في شي مخيمات ولا شي اولا دي زوبرج صغار. عجبني بزاف فين ما كنمشي كنديه معايا، ما بقيتش كنمشي شي بلاصه واخا غير نهار يومين كيكون ضروري معايا. الوغ اون بلوس دو سا مكاينش غير هذا. دونك هذا كنديرو في ظهري، هو اللي كيتعتبر لا فاليز اولا وي سي لا فاليز اللي كتكون في لا كابين في الطياره الفوق. ابخي عاد عندي ساكاما هو هذا. الوغ انا كنبغي لي توت باك، كنحماق عليهم. دايوغ هذا التوت باك راه من لا مارك ديالي، لا مارك ساكي اند كو. دونك الا بغيتو تعرفوا شنو هي ساكي اند كو، جو انفيت ا لير لا ديسكريبسيون، غادي نحط لو لين ديال الانستغرام باش تمشيو تعرفوا لا ساكي اند كو. الوغ دونك شنو غندير او فيت، غادي نبدا بالساك، غادي نبدا بالتوت باك. الوغ في التوت باك شنو عندي اول حاجه عندي هاد le classeur, enfin la pochette avec les élastiques, فيها tout ce qui est en relation avec le voyage. Donc فيها اول حاجه les passeports، فيها la réservation ديال le billet، la réservation ديال l'hôtel، les réservations بعض المرات ديال دي مونيومون اللي كنمشيو ليهم، لا دي ريزيرفاسيون ديال دي ريستورون، شي حاجه كناخذوهم على لافونس. كلشي كاين هنايا، فيه حتى لي باسبور جو لي دي. ensuite كاين كتاب. مؤخرا انا دغنيامون كنقرا هذا ديال لا فوتوغرافي. صراحه بوغ ان فول ديال المغرب سيفي 45 مينوت، ما كاملش ساعه. بعد صراحه في هذا لو فول هذا ما في هذا السفر كاع ما استعملته كاع. بارفوا جاريف ا فير اوتر شوز، دوكو كنسى انني نقرا الكتاب، مي انا جو بريفير يكون عندي كتاب. التليفون دو فاسون كيكون مود افيون ولا مطفي، دونك فير لا ليكتور سي لا ميور اوبسيون. ensuite كاين ان كلاسور جالي دير نو، كاين اون تروس. هاد لا تروس فيها tout ce qui est papeterie، c'est-à-dire فيها ستيلوات. ديجا سي بوسيبل انه في الطياره يطلبوا منكم تعمروا شي حاجه، ملي كتدخلوا المغرب كتعمروا ديك لافيش. جوستومون الا بغيتو تعرفوا tout ce qui est tous les papiers اللي خصكم يكونوا عندكم باش تمشيو لاسباني وترجعوا للمغرب. je vous invite à voir la vidéo اللي غادي نافيشي لكم دابا هنايا، كوم سا تكونوا عارفين لي بابي ديال اللي خاصكم. اي جوستومون بو هاد لي بابي خاصكم دي ستيلو. دونك انا عندي ديما دو، واحد ليا واحد سامي. عندي ان بتي كارني، مي هذا سي دي ان فيت شنو كندير انا فيما كنمشيو شي بلاصه بحال دابا. هذا الكارني ان بلوك نوت ديال ان اوتيل، كنمشيو شي بلاصه كيعطيونا مثلا ان بتي كارني بور اكرير، كيعطيوني دي بلوك نوت دي كادو ولا شي حاجه، ما كنبغيش نضيع داكشي كنخليه. وفي السفر بلا ما نجيب لاجوندا ديالي الكبير ولا الكايد نوت ديالي الكبير، كناخذ هاد الصغار وكنبدا نكتب فيهم الافكار اللي كيجيوني في وسط الفواياج. دونك كاين هنا اي كاين اوسي. الوغ عندي ستيلو زرق قلت لكم، مي عندي اوسي قلم، حيت الكتاب ديال الفوتوغرافي ملي كناخذ دي نوت ولا كنبغي نكتب شي حاجه ما كنكتبش بالستيلو، كنكتب بالقلم باش ابخي الا بغيت نمسح راه نقدر نمسح. جوستومون معاها قومه. كاين ستيلو كحل،
بعض المرات ملي كنبغي في لي نوت ديالي كنبغي نديفيرونسي، مثلا عندي شي فكره نديرها في انستغرام راه كنكتب انستغرام، بغيت شي فكره في يوتيوب كنكتب لو تيتر بستيلو كحل كومسا كنعرف نديفيرونسي انتر لي نوت. دونك هاد ستيلو هذا اللي بقى وفيت ستيلو زرق حتى هو مي ديال هاد لو كايي لو بتي فاس با كايي سي تا توا فيه دي نوت وفيه دي بوستيت اي جادور انك دونك كنكتب فيه داكشي كامل حتى هو اللي كنبغي ندير او كوتيديان. فهاد هذا بحال كنديرو بحال تو دو ليست وكاين دي بوستيت مي كنتفكر شي حاجه خصني نديرها في الرجوع كنكتبها هنايا. فوالا بون كلشي كيجي هنا لداخل. انسويت كاين عاوتاني اون اوتر تروس. فات انا تقريبا كلشي مورغانيزيا في لي تروس. لي دو تروس هادو سي دي تروس من يالا ندوان. بون الا غادي نحاول نتفكر داكشي منين شريتو مي صراحه بزاف الحوايج غنساهم. هاد لا تروس فيها تو سكي كابل شارجور فوالا كابل شارجور اي لي زيكوتور ديالي اوبس لي زيكوتور ديالي دايرهم في هاد الدونتس. اي كاين الشارجور ديال لاباري فوتو اللي كنستعملها دابا وكاين اوسي باور بانك وكاين شارجور ديال التليفون ولكن التليفون ديشارجا ليا حتى هو راه كاين هنا. باغ كونطخ خصني نوري لكم هذا زوين. الوغ هذا سي كوا غادي نحاول نجيب ان شارجور. فوالا الوغ هذا بعض المرات الا ديشارجا لكم التليفون في المطار ولا خصكم تشارجيو كتلقاو عندكم بلايص فين كتجلسوا ولكن كتلقاو البريز بعيد ولا الفوق ولا عالي. شنو كندير كناخذ هذا هاو بحال دابا هنايا كاين البريز كنخشي هذا هنا في كاش التليفون وكنخشي هنا فوالا في لابوش اي كيبقى معلق حيت كيتكوانسا بالراس ديال الشارجور. سي تري براتيك كنستعملو بزاف في الطياره فسورتو ملي كيديشارجا ليا التليفون. دي فوا بعض المرات كتكونوا في الطياره كيتعطل لافيون كتولي كتستعملوا التليفون باش تلهيو رياسكم كيديشارجا لكم التليفون. دونك وليو ما يبقى التليفون معلق دونك كتستعملوا هذه بور لاكروشي. اي هذه شريتها من المطار نيت في ان ديوتي فري مي جو مابيل با فقتاش ني فين دايوغ مي جو بونس كو غادي تلقاو فاسيلمون. اي هذا موديل قديم صافي لونطون هو عندي donc c'est possible تلقاو دابا دي موديل حدا اخرين. ensuite في لو sac qu'est-ce qu'il y a encore donc كاين un autre bloc note. هاد le bloc note شريتو من سافي mais j'avais un autre تا هو عنده en fait non j'avais pas un autre j'avais des feuilles libres et بداو كيتكمشوا ليا بزاف دوكو خديت ان بلوك نوت من سافي. ça c'est un bloc note ديال لي مود باس. moi j'arrive pas à me rappeler les mots de passe صراحه كنساهم بزاف. Et c'est vrai que c'est pas bien انني نتصرف بانكارني في لي مود باس ديالي. je le sais je suis consciente de cela مي ما عندي ما ندير. اي جوست واحد النهار وقعت ليا كنا في واحد في واحد لو بوس وطلبوا منا باش نتكونيكطاو الوي في غراتوي. طلبوا مني انا نتكونيكطا سوا بفيسبوك سوا بتويتر سوا بانستغرام اي خاصني ندير مود باس ما عقله على المود باس ديال حتى شي واحد فيهم. اي شحال من مره جيت اوبليجي ما نتكونيكطاش غير نبقى نشوف فوالا كنشوف وصافي حيت ما عنديش لي مود باس دونك وليت كنجيبو ديما معايا. ensuite شنو كاين كاين فوالا كاين لو بورتفوي ديالي. ça c'est un portefeuille Stradivarius فيه الوراق ديال المغرب. هذا بورتفوي المغرب وفات فيه تو سكي كارت ناسيونال داكشي لي كارت ديالي فلوس المغربيه الكارت دو كريدي. كنستعملو سورتو في المطار حيت المطار كتبقى ميم ملي كتدخل لو ماركومون كتبقى تخلص عندك سوا لا بوسيبيليتي تخلص بالورو ولا الدرهم دونك كنبقى نستعملو تماك. ابري اون فوا كنوصل لوطيل صافي هذا كيخرج من الصاك كيبقى في لوطيل ما كنستعملوش من بعد. ensuite كاينين مي لونيت فوالا تو سامبلومون. هذه لا بوشيت ريجيد شريتها من سيفي اي ندادري راه هما من Elenco. Voilà. Ensuite, qu'est-ce qu'il y a? Alors, ensuite, ah oui, درت لكم على ستامي. شنو كندير انا في الفلوس ديال لاسبان فا الصرف كنديرو في اون اوتر تروس.
دونك كاين اون تروس بون هذه سميتها فيها مدريد واخا حنا كنا مشينا لسيفي ما كنتش كنستعملها تماك جي اوبليي نشري وحده ديال سيفي دونك هنا كنحط في لا بلوبار دو طون كنحط لي بيي وهنايا عندي حتى وحده اخرى مي جاريف با لا تروفي دونك فوالا في هاد كناخذ دو بيتي تروس كنحط فيهم الصرف دونك واحد كنحط فيه الصرف اورو 1 اورو 2 اورو بحال هكا والاخر كنحط فيه لي سنتيم دونك لي بياس جون وحمر انsuite الوغ عندي السوارت ديال الدار مي ما كنديش معايا هادو كناخذو معنا السوارت ديال سامي السوارت سامي بورت كلي ديالهم صغير بون انا جوست باش نوريكم انا البورت كلي ديالي كبير امبوسيبل ندي معايا هذا في الطياره كياخذ بزاف ليسباس ensuite عندي une toute petite trousse ديال maquillage pour 3 jours je me maquille pas même pour plusieurs jours je ne me maquille pas je me maquille très très peu par contre غنوريكم داكشي اللي عندي دونك لا trousse déjà راها من Ibiza et les autres trousses bon هادي من مدريد وهادي هادي كادو ديال خالتي donc si tu passes par là خالتي merci beaucoup et هادي je me rappelle pas مين j'ai oublié alors اول حاجه عندي لو غلوس ديالي من لا مارك فلوليس بي دونك هذا هو الاول كيكون عندي باغي عندي لو شوشو ديال فلوليس بي كيديروا لي غلوس اي لي شوشو et عندي un autre rouge à lèvres هذا il est rosé un peu rose c'est juste pour هذا pour tous les jours بعض المرات كنديرو حتى في لي جو الا بغيت un peu de couleur في لي جو ديالي ça c'est un rouge à lèvres Laura Mercier et normalement عندي مرايه عندي مرايه كانت عندي مرايه وحده اخرى من مدريد كنت شريتها وتهرست ليا تما كنت شريت وحده من سيفي ديما خصها تكون عندي مرايه باسكو لا بلوبار دو طون كنت ماكيه في الطريق ما كنت ماكياش في لوطيل اي بوي كيكونوا عندي دي بابي بينز سي تو فوالا voilà c'est ça mon make-up ما كنصدعش راسي je suis plutôt du genre à penser que les lèvres هما اللي خصهم يكونوا ils se mettent en valeur du coup هذا franchement c'est un must have عندي il est doux il est hydratant و كيرجع les lèvres pulpeuses il est magnifique donc كنستعملو بزاف ensuite عندي un gel désinfectant je préfère le gel على la solution حيت في المطار كيقدروا يقولوا شي حاجه على ود la solution وما كيقولوا لي ما عمر ما قالوا لي شي حاجه على ود لو جيل الوغ ابري غادي تضحكوا عليا هادشي اللي غنوريكم مي غادي نوريه لكم واخا هكاك قبل غادي نوريكم ضروري كاين المشوار الوغ لي دو تروك اللي جايين من بعد نو ريان افوار مع داكشي اللي قبل مي je vais vous les montrer quand même alors عندي هاد لي دو تروك اي هاد لي دو تروك عندي انا وعند سامي هادو هادو اولا اوبس alors هذا c'est quoi هذه c'est une trousse c'est un cadeau de ma soeur اللي في ايطالي donc merci beaucoup Bouda فيهم فرشة موس معلقة une paille et هذا باش تغسل لا باي هادو دي فوا في المطار كتقدر تاخذ شي حاجه امبورطي ميم على برا كنقدروا ناخذوا شي حاجه على امبورطي اي كنمشيو للديبار كنجلسوا وهناك حتى كنجلسوا بعض المرات مع لا لونغ الصراحه انا ما نعرفش نقول بالاسبانيونيه يعطيني معلقه زايده دونك حتى كتوصل للبلاصه اللي غتاكل فيها كتلقى عندك معلقه وحده دونك كيكون عندنا ديما هذا باش ناكلو امبورطي اي هادي c'est une serviette microfibre شريتها من Gosport voilà elle est comme ça et pareil في الطياره نو ماشي في الطياره في المطار ما كتلقاش بلاصه في لي سياج كيكونوا عامرين وكنكونوا عيانين ما كذبش عليكم كنجبد هذه كنفرشها وكنجلس عليها واحد النهار في اسبانيا غادي نحاول في سيفي غنحاول نلقى تصويره كنا لقينا دي بايلا امبورتي des paillas que tu peux manger debout ou là tu manges à emporter
اي حاولت ناكل واقفه ما قدرتش في الاخر وانا نفرشها هذه وبديت كناكل في الارض باسكو سيتي با بوسيبل. دونك عندها بزاف الاستعمالات داك سوا كان فوالا كنفرشوها كنجلسوا عليها سوا جوستومون الا فزقنا او عرقنا ولا تحرقات علينا شي حاجه هذا كنستعملوا هذه باش نمسحوا. دونك فوالا ساليت لي كونتوني ديال لو توت باك. Voilà, le tote bag خاوي. Et maintenant je pourrais passer au sac à dos. Alors le sac à dos ديالي de Decathlon. أول حاجة فيه هي هذه le coussin pour dormir, le coussin en U. Je pense que c'est comme ça que ça s'appelle. صراحة ما عرفتش شنو سميتو. كيلصق بهذه في le sac à dos. Et franchement c'est un indispensable pour nous, surtout في الرجعة. شريناه في سيفي صراحة ما شريناهش ما كانش عندنا افون كان عندنا غير واحد وكان قديم ومن بعد شريناه حنا نديسيديو اننا نشريو سورتو في ديك الرجعة ديال في ديك الفواياج ديال سيفي كان عندنا الرجعة مع 6:30 ديال الصباح يكون كان خصنا نكونوا في المطار مع 4 ديال الصباح et on n'a pas dormi وملي هي اون فوا امباركينا اون فوا طلعنا الطياره خدينا بلايصنا درنا هادو ونعسنا ديريكت. جو بونس سامي نعس قبل ما نديكوليو انا مازال حتى ديكولينا كنت شو بان طلعنا للسما عاد نعس. Alors pour le sac à dos de Decathlon, je vais vous montrer un petit peu l'extérieur, comment il est. Il est très bien. هذا فيه شحال فيه 30 litres. Je pense ما مكتوباش كتكون نورمالمون مكتوبه مي سي با غراف. فيه 30 لتر. غادي نقول لكم ان بتي بو شنو كاين في الاكستيريور. اول حاجه فيه هاد ليلاستيك نقدروا نديروا فيه لي شارب ديالنا او لو مونطو ديالنا الا جانا الصهد. هاد لابارتي هادي فين كنقدروا نخشيو لي باطون دو روندوني باسكو قلت لكم هذا نورمالمون سي ان ساكادو دو روندوني. كاينين هنا وهنا كاينين في لي دو. هنايا في الكوتي كاينه اون بوش فيلي. هنا كنديروا القراعيد الماء مي القراعيد الماء حتى كنطلعوا الطياره عاد كنشريوهم عاد كنديروهم هنا. يلي بوسيبل بحال دابا الا كانت عندكم شي قراعيد الماء كبيره ولا ميم بعض المرات انا ملي كنا كنسافروا فيه في المغرب كنسافروا به في المغرب كندير تريبي هنا كنأكروشيه بهادي. De l'autre côté c'est la même chose كاين ان فيلي et بلاصه pour accrocher. Je sais pas, il est plutôt rigide في اللورد comme c'est justement pour la marche. C'est bien. عنده une ceinture اللي كدور على لا تاي كنستعملها هذه بزاف. C'est vraiment très pratique. Et puis كاينه une poche latérale. Alors honnêtement هاد لا poche latérale ما كنستعملهاش كاع نهائيا حيت عندي ديك لا فوبي ديال شي واحد يجي ويحل ليا الساك من اللور. Je préfère ne pas utiliser. Au pire شنو كندير فيها بحال دابا دو بروسبكتوس دي ريسو دي تروك كوم سا اللي كيجي كيعطيهم لي شي حد كنخشيهم هنايا اي سي تو. Alors par contre كاين هنايا une sangle deux sangles plutôt pour mettre des tapis, soit un tapis, soit un sac de couchage ou la tente. Et justement c'est pour les randonnées. Mais donc c'est vite, on l'a pas utilisé. Oh, allez, c'est parti. On va voir comme le contenu de le sac à l'intérieur. Donc c'est plutôt grand. كيتحل كبير حيت la fermeture éclair كتقدر تهبط حتى لهنا. اول حاجه كاينه هاد جيب بلا fermeture éclair et كاينه aussi واحد لا بارتي ان كومبارتيمون هنايا بليلاستيك الى بغيتو تحطوا بحال دي دوكيومون اولا دي لو بي سي ولا دي تروك كوم سا اللي خصهم يبقاو ايزولي على لو ريست ديال لو ساك. هاد لو كومبارتيمون il est très bien. Voilà, اول حاجه كنلقاو ملي كنحلو le sac. Bon, je vais faire un test, je vais l'ouvrir complètement et vous allez voir un petit peu. Voilà comment il est comme ça. Et اول حاجه كنلقاو هو الساك ديال l'appareil photo pour un voyage de 3 jours, oui 3 jours 4 jours كندي معايا غير هاد لو بتي ساك.
pour un grand voyage هنا كان je suis obligée انني ندي معايا un autre sac. في هذا الساك كاينين دو بوش. في هاد لا بوش هادي كندير الميكرو وفي هاد لا بوش هادي كندير لي اكسسوار pour nettoyer l'appareil photo. Donc عندي une pompe à air, عندي un torchon et عندي une brosse. Voilà. Et هاد لي اكسسوار هادو شريتهم كلهم من عند يحيوي شوب. C'est un magasin ديال spécialisé في هادشي ديال لي كاميرا et appareil photo. Voilà, ça هذا اول حاجه كنلقاو في الساك. ثاني حاجه كنلقاو ان اوتر ساك ا مان. علاش كناخذ معايا ان ساك ا مان؟ حيت فات يفو سافوار كو هذا الساك هذا هو اللي كنستعملو اوسي ملي كنكون في لافيل. كنديرو هو اللي في ظهري كيكون فيه لاباري فوتو، الماء، لي دوكيومون ديالي، كلشي كيتحط فيه. اي كندير هاد لو ساك كوم سا باش يكون فيه تليفون الفلوس كوم سا. ديجا الفلوس غيكونوا قدامي، ما بقاش نبدا اشاك فوا نخرج الساك باش نبدا نجيب الفلوس ولا تليفون. Troisième truc, alors ça c'est quoi? Ça c'est un sac à dos, encore une fois. Vous allez me dire qu'il y a un sac à dos, faut sac à dos. Alors الساك راه من H&M وهذا راه من مينيسو. Alors كاين هذا c'est un sac à dos اللي كيجي بحال هكا. Pourquoi كاين un sac à dos فوسط un sac à dos؟ حيت بحال ما قلت لكم pour 3 jours كندي معايا انا لو sac كيشوا. Samy ما كيدي معاه والو باسكو 3 jours y a pas beaucoup d'affaires, donc c'est possible اننا نبقاو جالسين بلاش. دي فوا كنخرجوا بزاف النهار طويل، زعما كنخرجوا نهار كامل، كنشريو بزاف ديال تروك، كنتقل. الا تقلت بزاف هنا كنجبدو هاد الساك كنحطو فيه دي تروك لي سوفونير ولا لي تروك فراجيل و كيديروا سامي في ظهرو. اولا ملي كيتقال عليا الساك انا النهار كامل كنتقاسموا لو كونتوني ديال لو ساك كيشوا اونتر نو مع هاد لو ساك. maintenant غادي ندوزو لا بارتي لا بلوز انتريسونط. نوريكم شحال بقى، c'est-à-dire la partie ديال الحوايج et les produits. Alors le seul produit اللي كيبقى à l'air libre on va dire les mecs que je fais une trousse, c'est un déodorant. C'est un déo de chez Forever qui me va très très bien. Ensuite, donc c'est le seul qui m'a amené la trousse parce qu'il est assez grand. La trousse c'est une trousse que j'ai eu par la pharmacie, donc j'avais acheté des produits. Attends, on a une trousse Fabo. كندير فيها des petits bocaux هادو فين كنحط لي برودوي ديالي. Et pour 3 jours صراحه ما كنديش معايا مليون الف برودوي. لو سول تروك اللي كندي معايا هو صابونه كنقطع طريفات كنخشيها هنا، هذه صابونات فوريفر حتى هي زوينه. اي اون كريم هيدراتونت. لا كريم هيدراتونت ديالي سي لا كريم ديال دوكري. اي le هذا sunscreen écran solaire justement درتو في هاد لابوط فيها الصفر زعما كتفكرني بالشمس. وعندي ليكرون من افين. فوالا كيتخشاو كيجيو بثلاثه بيل بوال في هاد لا تروس alors que c'est pas je les ai pas achetés ensemble. Ensuite كيبقاو لينا غير les vêtements que je cache, enfin que je range plutôt. انا قبل من لي فيتمون excusez-moi كاين هادي. هادي c'est une boîte que j'ai acheté من بيم وفيها كندير لي بروس ا دون اي dentifrice. voilà tout simplement c'est efficace وكتجي كتبقى كنخشاها هنايا طويله et elle est très bien. Ensuite donc maintenant on dit les vêtements ou on ranger les vêtements ديالي je les cache dans des packing cubes. هاد لي packing cubes honnêtement ما نقدرش نقول لكم منين شريتهم باسكو شريتهم ليا صاحبتي رحاب. دوكو ميرسي رحاب بوكو pour هاد لي packing cubes. je les utilise ديما فين ما كنسافر كيكونوا معايا. كل واحد كنحط فيه شي حاجه، ما نقدرش نقول لكم اكزاكتومون كل واحد لاش كنستعملو باسكو كل مره شنو كندير. حوايج ديال الصيف
بعض المرات كيتخشاو كلهم في وحده. باغ كونطخ حوايج ديال الشتوى مع غلاض شو اوبليجي بعض المرات ندير هنايا. هنا كندير لي تيشيرت وهنا لي تيشيرت، هنا كندير لي بول وهنا كندير لي با، هنا لو او هنا لو با. اي بوي كاين دي تروس كوم سا اللي كندير فيهم لي سوفيتمون اي لي اكسسوار. فوالا هادشي اللي كندي معايا انا. دونك فوالا هادشي اللي كندي معايا انا بور لي فواياج دو كورت دوري. تقريبا سي لا ميم شوز كتبقى pour tous les voyages, il y a pas des trucs qui sont spécifiques à un voyage ou à un autre. Et voilà le sac vide. Et vous savez là في هاد السفيره ديال سيفي sachant que le sac à dos ça fait très longtemps que je l'ai, mais عاد اكتشفت que كاين عنده aussi une poche هنا فيلي. je l'ai jamais utilisé même si ما عمري ما استعملتها. مي ملي كنكونوا اون روندوني اولا كاع ملي كنخرج ملي كنستعمل هاد الصاك في وسط سيفي ملي كنستعمل هاد الصاك بوندون لو سيجور في سيفي ملي كنكونوا كنسارو في لا فيل. هاد لابوش كندير فيها داك لو كلاسور روج، وهادي كندير فيها لي كلي ديال لوتيل او لا كارت ديال لوتيل على حساب لوتيل شنو كيعطيكم، سواء كيعطيكم كلي سواء كيعطيكم لا كارت مانيتيك. دونك كنديرها في هادي ديجا كتبروتيجا من لو ريست ما كتلفش. اي مع كاينه هي الفوقانيه ملي كيبغي سامي يحل لا شومبر ديال لوتيل جينيرالمون انا اللي كنكون هازه الصاك غيحل غير من الفوق وغادي يلقى لا كارت من الفوق. فوالا لي زامي جيسبر تكون لا فيديو عجباتكم. ديتما اون كومونتير الا كنتو نتوما كديروا تقريبا نفس لورغانيزاسيون. الا كانت عندكم شي حاجه شي استيوس وحده اخرى قولوها ليا. بغيتو دي انفورماسيون على هادشي اللي عندي de toute façon غنحاول ندير كلشي en description. Mais par contre si j'oublie quelque chose n'hésitez pas à le dire en commentaire. Je vous souhaite une bonne journée ou une bonne soirée. Ramadan Moubarak, يدخلوا عليكم الصحة والسلامة باش ما تمنيتو ان شاء الله. Je vous dis à très bientôt ان شاء الله pour une prochaine vidéo.